طيب بما ان الحاجات اللي انا بستخدمها باظت، فانا قررت اجيب حاجات جديده. فلو حد عنده حاجه من الحاجات اللي انا هقولها دلوقتي دي وبيستخدمها كتير، يا ريت يساعدني بيها ونجيبها مع بعض ونعمل لها ريفيو كالعاده. اول حاجه من الحاجات اللي انا محتاج اجيبها، محتاج اجيب يو اس بي هاب جديد، لان اللي معايا باظ. الاتنين دول اصلا مش شغالين، الاتنين دول بس اللي شغالين، وفي واحده ضايعه وفي واحده مخلوعه. فمحتاج اجيب واحد جديد، ومحتاج اجيب حاجه محترمه كده تعيش معايا. تاني حاجه محتاج اجيبها، محتاج اجيب سماعه جديده عشان دي خلاص باظت. يعني لما بتشتغل اصلا وتلقط على اللابتوب الشمال بس اللي بتشتغل، والمايك بتاعها خلاص كده على الله. وحاجه مهمه بقى، لازم تكون بمدخل واحد بس، لان انا ما عنديش غير مدخل واحد في اللابتوب، والبتاع ده بيبوظ بسرعه. فلازم اضطر اعمل كده، واقعد بقى كل شويه اغير فيه. وكمان اليو اس بي ده اصلا بتاع ايه، الار جي بي، هي لسه بتنور يعني، هي شغاله. الار جي بي لسه بتنور. اللي مش شغال بقى السماعه ذات نفسها، ممكن نحطها كديكور يعني. تالت حاجه بقى محتاج اجيبها، محتاج اجيب سماعه، بس محتاج اجيب ايربودز. عشان دي مش عارف ما بقتش تشحن ولا ايه، بس اليمين شغاله والشمال مش شغاله. تجيبها بتاعت شاومي دي، شكلي كده مش هجيب حاجه من شاومي تاني. بعد الموبايل كده يبقى موبايل والسماعه، فانا مش عارف بقى. فبفكر اجيب واحده اصلا زي دي، اللي هي بتتلبس على الودان الكبيره دي، بس اللي هي وايرلس. فمش عارف اجيب ايه. فاللي عنده حاجه من الحاجات دي وبيستخدمها بقاله كتير وشغاله معاه تمام، يا ريت يقول لي عشان نجيبها مع بعض ونعملها ريفيو كالعاده. الكيبورد اللي معايا برضو مش عارف، مش مظبوط ليه، بيقعد يفصل ويشتغل كل شويه، مش عارف. غالبا يعني العيب من البتاع ده. غالبا يعني العيب من البتاع ده. فهنجيب واحد جديد. وقعت اصلا. فهنجيب واحد جديد ونجرب، وان شاء الله يعني الكيبورد يطلع شغال. كنا عايزين نجيب ماوس، بس جبنا واحد وعملنا عنه ريفيو، لو ما شفتوش روح شوفه. وبس كده، ما تنساش لو عندك حاجه من الحاجات دي تكتبها لي في الكومنتات ونجيبها مع بعض ونعملها ريفيو. والسلام.